Fire pass اول. يا اسطى ما تحسبليش يا اسطى، ما قلت لك ده حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. يا عم يا عم fire pass اول. يا عم انت ازاي غيرت لبسك في ثانية؟ انت لسه دلوقتي كنت لابس لبس مناوب، مالك؟ يا اسطى ما انا قلت لك ده بالظبط. بقول لك ايه، ما تجننيش. ايه ده ايه ده، انت سحبتني؟ تسحبني يا ماما يا اسطى. حبيبي يا اسطى حبيبي، شفت بقى بروح اكتب بيها بنتي. شو قلت؟ بروح اكتب بيها بنتي. تروح تخطب فيها بنت. السلام عليكم حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله تمام يا احلى ناس. خلونا نبلش في هذا المقطع حبايبنا، لا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. حبايبنا مقطعنا اليوم اسطوري. دخلت ب squad عشوائي حبايبي، طبعا غيرت اسمي وكل شيء، شباب راح تشوفوا الاسم غيرته يعني، وندمت اني غيرت الاسم الصراحة، وندمت اني عملت هذا المقلب، بس ولكن حبايبنا المقلب يعني كان كثير حلو. دخلت مع كثير من الناس حبايبنا، كان وقتها كنت على البث المباشر يعني، دخلت مع كثير كثير من الناس حبايبنا. المقطع طويل كثير، كله ضحك كله تحشيش. okay ان شاء الله يعجبكم المقطع حبايبي. واخر المقطع كمان فاجأت الولد، وفاجأت كل السكوادات تقريبا، مو حتى اخترت بس فقط من قسم من هذا المقلب، كانوا كل المقالب دخلت مع سكوادات عشوائي كانوا حلوين. طبعا دخلت مع اكثر من شخص وشحنت لهم وقتها ال top up وكل شيء، بس ولكن هذا الشاب كمان شاب شباب، شاب حلو okay دمه خفيف، وبنفس الوقت شحنت له ال skin المتجر والرقصه وكثير من الاشياء، وشحنت له باكجات كمان AK Dragon. okay حبايبنا ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك، لا تنسوا تحطوا لنا ال like وال share وتفعلوا زر الجرس يا احلى ناس ومشاهدة ممتعة. let's go. اسمي وانا اقول لك اسمك. انا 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 انا, أنا لا تنزلنا في وسط الخريطة الله يخليك. كلهم pro pro، كلهم pro player please. تعال ننزل. نزلنا في مكان جميل جدا يا جميل. يلا انت انا انا انت كم صار لك تلعب Free Fire؟ والله انا بلعب من ال season الثامن. من ال season الثاني؟ الثامن الثامن الثامن. okay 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 okay. خلينا نذهب لفوق، خلينا نذهب لفوق، هناك فوق ما في ناس، ما في ناس كمان. طب بقول لك ما تطلع بقى بعد ال game ده وتحط ادم شوكولاتة. مين ادم شوكولاتة؟ ده شخصية جوه اللعبة. اسمه ادم شوكولاتة؟ هو اسمه ادم بس انا بقول له ادم شوكولاتة. ليش يعني شوكولاتة؟ ليش؟ عشان هو شوكولاتة. عشان هو شوكولاتة، شوكولاتة يعني يتاكل، يعني تاكل، يعني طعمه طيب. يا نهار يعني كيف؟ بقول لك ايه، انت بقالك قد ايه بتلعب Free Fire؟ انا ما انا قلت لك انا صار لي مش زمان كثير، صار لي يعني قليل كثير. okay. طب بقول لك ممكن طلق، ممكن طلق. ها؟ ممكن طلق طلق. مين طلق؟ مين طلق مين؟ خرطوشة، مش عارف ازاي بتسموها ايه؟ خرطوشة؟ هذا السلاح خرطوشة. تعال اقف جنبي، اقف جنبي، اقف جنبي. وين؟ اقف جنبي. في ال في ال في ال في, ال في الثلاجة. حتشربني حاجة؟ انا عاوز بس طلق للسلاح ال XM8 طلق. وين طلق؟ وين طلق؟ وين وين الطلق؟ في الشنطة، في الشنطة. الشنطة فين؟ ما عندي شنطة، شنطة صغيرة. هاي باندا، هاي شنطة هاي. هتلاقيها من الجنب، ادخل. من جنب فين؟ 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 طلق. ها okay خد. لا بقول لك ايه، انا انت ايه؟ انت شكلك دلوقتي معاك fire pass اول و هتموتني بعد ال game ده صح؟ ها؟ شو معنى fire pass؟ شكلك YouTuber وبعد ال game ده تفرجني fire pass اول وانا اتصدم. طب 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 شو fire pass اول؟ شو يعني؟ هي اكله؟ اكله شو؟ اكله اكله اجنبية. شيء. قوي قوي. بس جوه جوا اكله جوا اللعبة. ايوه يعني هيك كيف يعني من كيف تطلع الاكلة من الشاشة؟ بص وانت بتشوفها كده تلاقي نفسك على طول في ورد الاحلام. ورد الاحلام. يا حنان. اوه هات الطلق، الطلق يا عم، انت pro، انت مش bot والله، pro والله العظيم pro، بس انت قاعد تستفزني وتعمل نفسك bot قدامي بس. الو، راح الصوت، راح الصوت، عم تسمعني؟ الو. سامعك سامعك. يا الله علقت عندي، علقت يا الله. بقول لك شكلك شحن دلوقتي fire pass اول، واول ما اطلع هتفرجني، واول ما انا جاي مصدوم. يا الله علقت اللعبة، كيف علقت اللعبة؟ يا الله كيف علقت؟ يا الله بيت تمثيلك يا راجل جامد. بقول لك انت تمثيلك جامد قوي. ها تمثيل؟ تمثيل مين؟ تمثيل مين؟ تمثال؟ انت مش عارف كمان يعني ايه تمثيل؟ لا يا اسطى بقى انت كده بجد بتهزر. تمثيل يعني يعمل بروفا، يعمل فيلم اكشن، فيلم ضحك. بالظبط. انت أيوة. شكلك دلوقتي شو هذا؟ هذا برميل، برميل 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 برميل، شو يعمل فيه هاي؟ هاي لك تعال، لك تعال ساعدني، تعال. ولا كيف وقعت؟ تعال تعال. اوه شو هي الزرقاء هاي؟ wow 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 wow. يا عم انا غلبان يا عم، انا مش بشحن، اشحن لي اشحن لي. اشحن لك، اشحن لك كيف يعني؟ اشحن لك طرد، طرد شحن، شحن شو؟ لا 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 تعالى. صديقي ما عندي، ما عندي، ما عنديش درع، ما عنديش والو. هو انت YouTuber؟ هو انت YouTuber؟ لا صديقي، لا صديقي، لا صديقي مش YouTuber. كيف اركب السيارة معك؟ يا بخيل، كيف تركب السيارة معك؟ لا انت كده والله العظيم شكلك YouTuber وبتمثل عليا. بقول لك ايه، انا مش سايبك في حالك، تعالى هنا، تعالى هنا. اوه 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 يا عم. يا حول ولا قوة إلا بالله. اقف يا ابني. يا ابني انا اكبر منك ب10 سنوات تقول لي يا ابني؟ ما مش عارف اسمك، اقول لك ايه؟ اسمي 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 بوس واوا، بوس الواوا. ايه الاسم الخنزير ده يا اسطى؟ مش عيب عليك؟ لا لا هذا مش، اوه لقد قفزت، لقد عبي دمك، عبي دمك، عبي دمك. يلا يلا يلا. اوه بقي 20 شخص، بقي 20 شخص. اوه عندي شنطة باندا. كم الشنطة تشيل فيها طلق؟ ها؟ يا كريس ورحت فين يا اسطى؟ يا صد... ممكن تفرجيني هالرقصات اللي عندك انت؟ ها؟ يا عم انا فقير يا عم، يا عم انا فقير، عندي دي. wow هي حلوة، هي يعني هيك، شو هي يعني، شو مع شو اسمها، شو اسمها الرقصة؟ اوه دولارات، دولارات. طب ممكن اخذهم؟ ممكن اخذهم؟ كيف اخذهم؟ كيف اخذهم؟ اوه دولارات اكثر. كيف اخذهم؟ كيف اخذهم؟ عشان اشتري فيهم حاجات، عشان اتشوبي لنفسي. wow رقصة، رقصة التهز. اوه ما شاء الله، من وين جبتهم؟ يا عم يا عم لك تعال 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 تعال، انت شكلك راسك يشبه، اوه انت كريستيانو باللعبة Free Fire. بقول لك انت ما تتروش عليا، انت معاك اصلا كاس اكتر مني واحسن مني، فما تتروش عليا. لا تعال، وين رحت؟ وين رحت تركتني؟ وين رحت تركتني؟ تعال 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 من بتاعك. ما كيف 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 البتاع؟ شو بتاع؟ بتاع البتاع. رجعت رجعت. الله يخليك تعال تعال، انا ما اعرف العب لحالي. صدقني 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 انا جديد باللعبة، صدقني صدقني. احلف طيب كده احلف. طب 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 الحلفان يصير عشان اللعبة صديقي؟ ما يصير. ما يا صديقي انت بتعمل كده علشان انت already كده ولا كده YouTuber وبتعمل فيها مقلب. طب طب مقلب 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 شو؟ ليش لعمل فيك مقلب يعني؟ عشان تنزله على اليوتيوب هيكون ايه يعني؟ لا يعني في حد بالذمه، في حد بالذمه يسمي نفسه بوس الواوا؟ ليش؟ عادي عادي، ما انا قلت لك هذا اسم حساب ابن خالتي جعفر. جعفر؟ ايوه ابن خالتي، ابن خالتي هو جعفر، هو عنده الحساب هذا مش حسابي. اسمه بوس الواوا؟ ايوه اسمه هو اسمه بوسوا. انا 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 سر يعني كيف اقول لك؟ ثواني اشرب بتي يا حنان. بس انت طلعت ذكي، عمري الصراحة ما سمعت الاسم بوس الواوا ده. بص بقى انا بعد كده هسمي برضه نفس الاسم، هسمي بوس الواوا. لا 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 لا، انت تسمي بوس واوا 2. Okay؟ مفيش مشكلة، no problem baby. No problem baby. Okay طب طب تعال، انت ليش بعيد عني؟ تعال. صديقي صديقي ما عندي درع، عندك درع؟ عندك درع؟ أين الدرعات؟ أين الدرعات؟ يا إلهي يا إلهي ما هذا؟ أين الدرعات؟ Wow كيف عملت سحر؟ أنت عملت سحر؟ برميل أحمر. لا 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 ما تفجرهاش. اركب. واركب فين؟ كيف اركب؟ قرب من جنبها هتلاقي أيوة. زي علامة دوس عليها. Wow انت سايق بارع يا لهوي، ايه الحلاوة دي يا اسطى؟ ده انت عيل جميل جدا. وين تطلع؟ اصبر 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 اصبر، اطلع لهون شوف شوف في موجود. Wow اوه درع، ما في درع يا الله ما في درع. اصبر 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 اصبر، اسمك ايه اسمك ايه اسمك ايه يا اسطى؟ يلا جو. يلا يا اسطى. علقت يا الله، هلا وقت تعلق هي. اقسم بالله حظ زفت. عم تعلق يا الله، عم تعلق يا الله، عم تعلق يا الله. شو هالحظ الزفت، عم تعلق اللعبة عندي اقسم بالله شباب. عم تعلق صديقي، تعلقت اللعبة عندي، تعلقت صديقي. انت YouTuber، انت YouTuber، انت YouTuber. لا موش YouTuber، علقت اللعبة عندي، قلت لك من أول game تعلق عندي يا الله. YouTuber. مين YouTuber؟ انت يا صديقي. YouTuber مين يا صديقي؟ قلت لك اللعبة تعلق عندي، انت تدخل لي YouTuber؟ YouTuber في عنده لعبة تعلق شيء؟ Level 77 يا عم، انت YouTuber. طب ما انا قلت لك مش حساب صديقي، هو حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. ده حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. لا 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 لا، ايه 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 كل الفايباسات دي؟ ايه ده؟ انا قلت لك كل الفايباسات دي، انت YouTuber يا عم، مالك؟ 28000 like ليه؟ ليه 23000 ليه؟ ده انا ما حلتيش ال1000 like ليه؟ يا اسطى، ما انا قلت لك ده بحساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. قلت لي ايه؟ بس استنى بس ادخل على جنب. 3 3 3 3 3، ايه ده؟ ما تصلي على النبي يا اسطى، انت ايه يا اسطى؟ دلوقتي انا عاوز. ملهاش رد. دلوقتي انت YouTuber صح؟ يا اسطى ما قلت لك حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى، ما تعذبنيش. جعفر، جعفر مش موجود. ما يا اسطى ما انا عم قول لك حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. انت YouTuber. ما انا عم قول لك حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى، ما تعصبنيش يا اسطى. ايه ده؟ عايز ايه يا اسطى؟ ايه يا اسطى؟ وين راح؟ Fire Pass اول. يا اسطى ما تعصبنيش يا اسطى، ما انا قلت لك ده حساب ابن خالتي جعفر يا اسطى. يا عم يا عم Fire Pass اول. يا عم انت ازاي غيرت لبسك بثانية؟ انت لسه دلوقتي كنت لابس لبس مناوب، مالك؟ يا اسطى ما انا قلت لك ده الراجل ده يا اسطى انا ده لسه اول لبس نزل جوه اللعبة، انت منين جبته؟ حضرتك YouTuber صح؟ حط يلا بسرعة banner ال YouTuber بدل ما هعمل معاك مشكلة. حط يلا banner ال YouTuber. لا لا تعمل، ليش تعمل معي مشكلة؟ انا راح اعمل لك سحر سحر سحر، راح اعمل لك سحر. انا هعمل لك سحر يا اسطى النهارده. Fire Pass اول. ده انا هعمل لك سحر يا اسطى. Fire Pass 19 جاي لي عند اول لبسه نزلت جوه اللعبة. ده انا هعمل لك سحر يا اسطى النهارده. ايه ده ايه ده، انت سحبتني؟ تسحبني يا ماما يا اسطى. حبيبي يا اسطى انت YouTuber. حبيبي حبيبي ايه حبيبي ايه، انا YouTuber ايه. انت شحنت لي 437 جوهره. لا في زيادات فوق كمان تجيبهم كمان إيه. حبيبي يا اسطى. حبيبي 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 انت ايه انا YouTuber YouTuber انا انت حبيبي حبيبي. انا برضو قلت ازاي راجل زي ده مش YouTuber؟ بتشحن لي كمان كده، بتشحن لي. شكرا شكرا. انا برضو قلت ازاي كل ال Fire Pass ات اسمع دي. اسمع اسمع، روح على الفيسبوك. عندك فيسبوك؟ لا لا انا داخل ما عنديش فيسبوك. لا ما عندك حدا حواليك حدا عنده فيسبوك؟ انا ما عنديش فيسبوك. طب اسمع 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 اسمع، انا YouTuber واسمي اليكو. طب ممكن تكتب لي اسم قناتك على اليوتيوب؟ ها تفضل، ها تفضل. طب خليك، طيب خليك خليك معايا. طيب دلوقتي جوه اللعبة هطلع بس اشوف قناتك وارجع لك. يلا روح. الو انا شفت قناتك. ايوه لك انا ما انا عندي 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 ثلاث قنوات انا حبيبي. ايوه ما انا عارف، في واحدة اسمها وبعدين Plus، وبعدين أيوة. في واحدة ساده. ايوه صح؟ ايوه. ومش فاهم، ما شفتش الثانية الصراحة. عندي قناتين، وانا عندي انا بعمل بثوث مباشرة على الفيسبوك حبيبي. عندي تقريبا وصلت ل 600,000 مشترك حبيبي. 600,000 مشترك على الفيسبوك؟ ايوه اكتب اليكو نفس الاسم رح تشوف نفسك انك على البث المباشر الان، اكثر من 2000 شخص عم يتابعك يا اسطى. شكرا على رقصة كريستيانو. حبيبي حبيبي تستاهل تستاهل حبيبي. تستاهل والله تستاهل. شكرا بجد. انا مش بشحن كتير، انا شحنت بس مرتين في حياتي، فشكرا بجد. حبيبي تستاهل حبيبي. عندك اسمع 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 اسمع، عندك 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 رح عندك ال AK ولا لا؟ ال AK Dragon عندك اياه ولا لا دايم؟ لا مش معايا اسمع. ال AK ام Dragon. خليك خليك ما عنديش خليك غير ال AK اللي هو جوه ال خليك. جوه. اسمع اسمع يا اسطى، انا حنرسل لك ثلاث صناديق يا اسطى، تمام؟ تمام؟ انت وحظك، انت وحظك. تعرف انا ربحت اشخاص، 7 اشخاص AK Dragon دايم، ها كما ارسلهم صناديق، يعني فيهم بركات، تمام؟ ابلع. قولي. يلا روح افتحهم. شكرا على الثلاث package ات AK Dragon، يلا بحظك. يلا روح. عاش عاش عاش، ابلع روح افتحهم. يلا يا اسطى افتحهم، افتحهم يا اسطى. انا فتحتهم وطلع لي 3 ايام 24 ساعة و7 ايام. جميل، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ده انا بدي اياك يعني تخردقهم. بص انا هضيعهم مش هخردقهم بس. حبيبي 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 حبيبي، اسمع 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 اسمع، خليك معي، ركز معي، خليك معي. هو انت بتصور دلوقتي على اليوتيوب؟ لا ما انا فاتح بث مباشر، لا انا على البث المباشر عم قول لك. والله يا حبيبي. اسمع اسمع اسمع، بدي اغير اللبس، تمام؟ okay okay، بدي ارجع البس اللبس وراح اكمل، نعمل نكمل هاللبس. انت اعمل نفسك انك ما تعرفني، تمام؟ عشان يعني اعمل فهمتني؟ اعمل نفسي زي الاول كده. ايوه، وانت هذا، ايوه، وندخل squad عشوائي كمان. تمام، بس ممكن اروح احط راسة كريستيانو؟ ايه، روح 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 حطها تعال، روح حطها وتعال، روح حطها وتعال، روح حطها وتعال، روح حطها وتعال، روح حطها وتعال. حاضر. يلا روح، عم okay، استنى. بص استناك وانا هبعت لك. ما في مشكلة، روح حطها وتعال حبيبي، تعال. وين اللبسة اللي لابسينه كنا يا زلمة؟ وين اللبسة؟ يا الله، وين اللبسة كنت لابسة؟ ثواني معلم، البس هي لبسة يا زلمة، ضخمة ضخمة يا زلمة، اقسم بالله ضخمة يا شباب. هي لبسة ضخمة يا شباب، لبسة ضخمة يا شباب. نلبس لبسة خفيفة يا شباب. ثواني، نلبس لبسة خفيفة والله، والله العظيم شباب يعني. هوني ثواني. يعني نلبس لبسة. يلا روح، يلا روح. وينه كريس؟ ايوه كريس، يلا كريس جاهز؟ ايوه يا اسطى، يا اسطى. ايوه ايوه ايوه. يلا. اوه جميل جميل جميل. okay، انا رح المرة رح ندخل ب squad عشوائي. okay يلا روح. ماشي، بس استنى ثانية، وانا هدخل على المتجر هشتري اللبسة. ثانية بس. روح. ماشي. روح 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 روح، خذ وقتك، خذ وقتك، زبط وضعك. حبيبي. هو فين المتجر؟ انا مش لاقيه. على اليمين يا اسطى، ده انت ضيعتنا يا اسطى. خلاص لقيته. لقيته؟ كافو يا اسطى. انا كده كده تمام، لبسي كده تمام هيك، لبسي خنز تمام. انت لبسك كده تمام، ولكن انا ما اقدرش اشتري اللبسه، مش معايا. لا لا لا، هي لبسه يعني لبسه قديمة، هي لبسه ال golden royale، lucky royale قديمة، فهمت علي؟ تقصد اللبسه اللي نزلت جديدة؟ لبسه ال gold royale. لبسه ال shopping spree هي اللي اسمها، مش معرفني. اسمع. اسمع، ادخل على اليمين، ادخل على التقويم. أيوة. بدك تجيب اللبسه هي، انت قصدك هاللبسه هي؟ قصدك هي؟ ثواني شوي انا افرجيك. انا قصدي على اللبسه بتاعت المتجر اللي هو spring. قصدك هي؟ جديدة. ثواني دقيقة شوي افرجيك، دقيقة شوي. انا معايا، انا معايا 437 جوهرة، وهي ب 449. هي ب 449، وكم معك جوهرة انت؟ معايا 437. اسمع خلاص، اسمع مش فوق فوق، اسمع اسمع اسمع، ركز معي. اضغط على الجوهرة، هي الجوهرة اللي فوق، اضغط على أيوة، الجوهرة اللي عندك. انا شاحن قبل كده، فلسه فاضل لي كمان 100 جوهرة عشان اشتري 150 جوهرة. اصبر، خليك خليك. يعني اللبسة كم باقي لك للبسة انت؟ انا قصدي على اللبسة بتاعت المتجر اللي ايه، هو انت تقدر تجيبها ولا لا؟ تقدر تجيبها انت ولا لا؟ ايه؟ انت تقدر تجيبها ولا لا؟ لا ما اقدرش، معايا 100، معايا 437 جوهرة، وهي ب 449 جوهرة. ثواني. مستحيل. يلا روح روح جيب اللبسة، روح جيب اللبسة وتعال، روح. انت شحنت لي تاني؟ روح جيب اللبسة يا اسطى وتعال، يلا روح. 647 جوهرة؟ يا نهار ابيض حبيبي يا اسطى، my lovely. my lovely مو هيك؟ كفو كفو حبيبي، يلا روح البس اللبسة وتعال، يلا روح. نجاح حبيبي يا اسطى، my lovely. يلا روح البس، روح جيب اللبسة وتعال، يلا عم انتظرك، يلا مشان ندخل نلعب، يلا يا اسطى ورانا شغل يا اسطى. يلا. يلا روح. فهمتوا علي؟ يعني رح ننزل لكم مقطع ان شاء الله اليوم ولا بكره، يعني وشحنت له تقريبا، كفو، مبروك عليك يا جميل، مبروك. ده انت ده انت ده انت ده انت ولعتها اليوم مع الوردة اللي بتاعتك دي. حبيبي شفت بقى بروح اكتب بيها بنتي. شو قلت؟ بروح اكتب بيها بنتي. تروح تخطب فيها بنت؟ يلا يلا كمل كمل. يلا انا هعمل نفسي مش عارفك. okay انت يا اسطى يا اسطى، تعرف المسلسل الفيلم لما يقول اعمل نفسك ميت؟ اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. انت اعمل نفسك ميت، okay؟ عشان نعمل حاجة جميلة، فهمتني؟ okay. بص يلا انا مش هتكلم اصلا، انا مش هتكلم. لا انت تتكلم بس، ولكن اعمل نفسك ميت، يعني يعني ما تعرفني، تمام؟ okay ماشي. نقول بسم الله. يلا let's روح.